إيوا قال ليك كان كيسحب ليا كرمة عامرة كرموس، وطلعتي خربة عامرة ناموس. اليوم غادي نعاود لكم القصة ديال نزيهة، نزيهة الدريويشة مسكينة. وسمعوا معايا هاد القصة وحلوا معايا ودنيكم، راه هاد القضية ديال النصب اللي وقعت تقدر توقع لأي واحد. ردوا البال وحلوا معايا ودنيكم، الله يجازيكم بالخير، وركزوا معايا في التفاصيل. راه غير قصة قصيرة ولكن معناها كبير كبير بزاف بزاف. نزيهة كانت عايشة هي وامها مقاتلين مساكن مع الوقت، ما تقدروش تصوروا لأي درجة، كيخدموا في أي حاجة. نزيهة غادي نعاود لكم القصة ديالها بلسانها. المهم أنا هي نزيهة، با طلق أمي وخلاني باقا صغيرة شوية، بقينا عايشين غير أنا وأمي الراس في الراس، لأن أمي ما قدراش ترجع للبلاد. بقينا عايشين أنا وأمي في المدينة، وكيف قلت لكم مقاتلين على الوقت، مقاتلين مع الوقت ديال بصح. أمي مسكينة كديباني من هنا ومن هنا، وديما كديني معاها للخدمة، يعني ما كملتش قرايتي غير شي شوية حدي وصلت لل sixième، ما بقيتش قادرة نهائيا نزيد مازال، لا من حوايج المجرتلين ولا من قرايتي المكفسه ولا من الظروف اللي كنعيش فيها، وما كنلقاش اغلبية ممي. وبعض المرات راه كنمشيو تنعسو كاع في المحل اللي كتخدم فيه. التكرفيس تكرفيس تكرفيس، ما نقدرش نوصف لكم لاي درجه. كنا انا وامي كنحاولوا ما امكن ندبروا بعدا غير باش نخلصوا الكرا. حتى خرجت انا بعدا من ال sixième، وليت انا كنخدم مع امي، وليت حتى انا على الاقل كنخدم في واحد المطعم، كنتغدى تما، كنفطر بعض المرات تما، كنجيب معايا كاع شي شياطه هكا باش نديبانيو بها. حيدنا علينا الماكلة، كنا كاين غير واحد البويت، حرفيا بويت صغيور مع الجيران. ملي كنقول لكم مع الجيران، راه الحمام بالوقت، تخرجي بالوقت، تدخلي بالوقت، ما خصكيش تصدعي وتعيشي وسط الصداع، واحد الحالة يرثى لها. واخا هكاك كنا كنجمعوا الدرهم فوق الدرهم ونخبي ونتقشفوا انا وياها مسكينه في هاد الدنيا، لا حنين لا رحيم والو، غير ربي الكريم، اللهم لك الحمد يا ربي. بقينا انا وامي غاديين بحال هكاك، وانا كنت غادي نحماق ونتسطى على اوروبا، نموت ونمشي لاوروبا، ولكن كنت كنشوفو حلم بعيد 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 بزاف، صعيب عليا باش نوصل ليه. واخا هكا كنقول غادي نخدم وغندير شي مشيري على قد الحال، وغنبدا نبيع ونشري في اي حاجة، المهم غير ندبر فلوس غير ديال الحريق بعدا، ماشي ضروري الوراق والطياره وداكشي كله. وفعلا كنت بعدا كنقول غندبر غير فلوس ديال الحريق، كنطلب وكنرغب فمي، كنقول لها امي راه بغيت نمشي ونخدم وندبر على راسي ونهزك ان شاء الله امي، الا عندك شي ذهب بيعيه، الا عندك شي حد ما تسلفي تسلفيه. المهم مسكينه يد اللور ويد القدام، ما عندها مسكينه لا تالي لا والي والو. وداكشي اللي خدمت مسكينه السنين كلها جمعوا ليها با حساسة وحده ومشى ما رجع. الحمد لله بعدا غير اللي بقات بعقلها، حيت كانت القضية صعيبة عليها من النهار اللي فتحت عينيها على الدنيا مسكينه وهي خدامه وكتضرب تماره، وحتى ملي تزوجات بقات في تماره، وراجلها اللي هو با ما كانش كيخدم، ما كانش مسوق لينا نهائيا. ايوا حتى شافها جمعت داك البركة وهز عليها ومشى، الله اعلم فين تلات به الايام. كتقول يا امي غير يديهم ويمشي، راه كان مكفس عليا الحياة كلها، كان كيزيد هم فوق همي اللي كانت انا اصلا غرقه فيه. بقينا انا وامي هكاك مقاتلين، اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، حتى غندير انا 18، قولوا 18 ونص تقريبا، 19 عام درت. واخا هكاك انا صافي بديت كنطلق يدي في الخدمة، بقيت كنتعرف على الناس، كنت انا دغيا كنتعرف على الناس بزاف، يعني فروجيه هكا وضحوكيه وفيها الهضرة بزاف، وكتعرف على الناس دغيا دغيا. واحد النهار تعرفت على واحد السيد، انا اصلا نقدر نقول لكم كل نهار مع واحد، ماشي بالطريقة ديال التصاحيب، يعني كنهضروا كنشوفوا مثلا ما ناويش المعقول، السلام عليكم صافي، سلام كي داير لاباس بخير، كيشوفني. واخا حنا ممنوعين في البلاصة اللي كنخدموا فيها اننا نهضروا مع ال client وداك الشيء، ولكن كنت vraiment عاطيه العين ديال بصح، عاطيه العين بالجمال ديالي البسيط ولكن اللي هو جذاب، وفي نفس الوقت بصوتي بهضرتي بداك الطريقة باش كنهضر بكل عفوية وداك الشيء، دغيا كنجذب العين، دغيا بنادم كيدور يقلب على شكون مولات هاد الصوت، شكون مولات هاد الطريقة الهضرة. فتقريبا كل نهار كيتعرف عليا واحد، كل نهار واحد من داك واحد عادي جا سلام بخير مزيانه عجبتيني كذا كذا، بغيت نتعرف عليك، بغيت ناخذ نمرتك. وانا في واحد القاعدة كيف قلت لكم كنقلب على الخدمة كيف ما كانت، اللي قال لي شي خدمة، اللي قال لي شي حاجة كنقول ليه يزيد. انا اصلا انا اللي كنقول ليه راه ظروفنا صعيبة، راه كاين غير انا وامي، انا اللي خدامه عليها انا وياها، كنحاولوا هكا يعني باش نعيشوا صافي. فداك السيد قال لي ما درتش مع الخدمة، كنهضر بحال هكا، يعني كنا واحد مجمع ديال الناس وجالسه كنقول لهم زعما راه بغيت شي خدمة، اللي كيعرف شي خدمة مزيانه، راه غير انا وامي كذا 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 صافي. نقزات واحد البنت قالت لي اييه راني بغيت نيت واحد البنت، راه كذا، واحد السيدة صاحبتي وصاتني على شي بنت، وإلا بغيتي تخدمي معانا في واحد المحل راه كنبيعوا الحوايج ما كذا ما كذا. قلت لها اييه اي حاجة نخدم فيها، ونخدم كاع بالليل وبالنهار، المهم غير ما نبقاش جالسة. صافي كينقز داك السيد كيجي عندي قال لي بغيت نتعرف عليك، بغيت نمرتك، هذا مات هذا مات هذا. قلت ليه واخا، هكا بهاد الطريقة، يعني ماشي زعما شي زعما عادي، بمعرفة عادية. قلت ليه زعما واش في عينك في الزواج؟ قال لي انا عيني في الزواج وانا عجبتيني بزاف، ولا بغيتي السيمانة الجاية نجي نخطبك. ودخل عليا بواحد الدخلة اللي ما خلاليش فيا، ما خلاليش فرصة نهائيا انني مثلا نفكر ولا شي حاجة بحال هكا. وانا كنقول حتى مثلا تلاقيت بشي حد لاباس عليه وشي حد هكا يعني شاد في راسو، يعني نتزوج زعما ونمشي ندي معايا امي ونهزها ونحطها، ما نخليهاش زعما خدامه، نحطها عندي في الدار. السيد جاني من الاخر قال لك انا الحمد لله في داري بطونوبيلتي وكاين على برا، وان شاء الله صوب لك الوراق ونديك معايا. قلت فوري جات داكشي اللي كنت انا باغا، نيت شي واحد يصوب لي الوراق نطلع معاه لاوروبا ونطلع معايا حتى امي ونعيش تماك هانيه بلا تكرفيس ديال المغرب. كانه كان حاس بيا وكانه كان كيسمعني. المهم فعلا السيد على هضرته السيمانة الجاية جا هو ومو وواحد اختو. وهنا غادي تركزوا معايا الله يجازيكم بالخير. السيد جا هو واختو ومو، قال لك جايين يخطبوا. حنا ديك درنا داكشي اللي كتب الله، واخا جا واحد الطريقة اللي ما نقدرش نوصفها لكم، داكشي على قد الحال. ودرنا داكشي غير عند واحد الجاره عندها هكا واحد الصويلين، دخلناهم داك الصالون، مرحبا بكم كذا مات كذا. دوزنا الامر بحال هكاك يعني. صافي دوزنا داك الخطوبة، انا وداك السيد تخطبنا، وانا ربي اللي عالم بيا ما قداني فرحه. ومسخوط الوالدين جالس عليا ما تخدميش، ما بغيتش ليك تماره، غادي نعزك ونكرمك وندخلك لداري وان شاء الله نمشيو لبرا وكذا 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 وكذا. شوية هو يقول لي كاينه غير واحد المشكلة كبيرة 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 بزاف، الا كنتي فعلا بنت الناس وباغياني وعجبتك وقادرة تصبري معايا، راه عندي واحد المشكل كبير بزاف وبغيتك تصبري معايا. ايوا ها اللي ما بغيناش، بدينا بالصبر من دابا. قلت له سيدي بسم الله ياك لاباس. قال لي شوفي يا بنت الناس، انا كنت مزوج بواحد البنت اخرى، داك البنت الاخرى طلقتها، والا طلقت الا تزوجت بشي وحده ويعني وبغيت نصاوب ليها الوراق وطلعتها معايا وطلقتها، راه خاصني 5 سنين ما نتزوجش. ودابا انا يلاه مفارق معاها عامين، دابا باقي ليا غير 3 سنين، ما باقيش لي 3 سنين كلها، تقريبا 2.5 عام، وغادي ان شاء الله نقدر ديك الساعة نصاوب لك الوراق. الا قدرتي تصبري معايا نتزوجوا ونديروا عرسنا وبخير وعلى خير، وتمشي تسكني عند امي اولا تسكني عند امك اللي بغيتي، تكمل ان شاء الله 2.5 عام. الا بغيتي كاع نكري ليك الدار بوحدك تسكني فيها نكريها ليك وطلعي عندي. انا بغيت نتسطى ونحماق، الله يا ودي الله، عاد قلنا فوريجات، عاد قلنا الامور تيسرات، عاد قلنا كلشي بخير وعلى خير. الطريقة باش كيهضر، ونهار اللي جاب امو وجاب خواتاتو، ديك الطريقة اللي كانوا محتفلين بيا وكلشي بخير وعلى خير، ما تدخلش ليك ولا ذره الشك ان هاد السيد يعني كيتفلا ولا عنده شي مشكل. يعني السيد دخلتها لدارنا، ماشي زعما راه دخلتها لدارنا وهضر مع امي وكلشي وكذا وكذا وكذا. انا جاتني صعيبة صعيبة بزاف. صافي خلى معايا الهضرة بحال هكا وقال لي فكري ومشى. مشى السيد وعرفني باللي طحت في الشبكة، وانا فعلا طحت في الشبكة. كنقول نمشي ليه على رجلي، غير نمشي لعندو نسكن معاه، بغيتو وعشقتو وحبيتو بلا اوروبا. هضرتو، الطريقة ديال هضرتو، كيفاش جا كبر بيا، كيفاش كيتعامل ليا مع امي، كيفاش كيصوني عليا، كي دايرة، كي صبحتي، كيف مسيتي، كيف كذا كيف كذا، الاهتمام والهضره الحلوة والعسل خارج من فمو. انا صافي دبت فيه بلا اوروبا. واخا يقول لي نعيشو في المغرب، واخا يقول لي نجي نعيش معكم في داركم، ديال بصح بغيتو. وما طمعش في الورق نهائيا في داك، يعني من بعد ما تعرفت عليه. داز تقريبا هكاك واحد الشهر، هو يجي لعندي قال لي راه عندي لك واحد الحل. ماشي شهر، قولوا تقريبا شي 3 شهور، لان السيد سافر ورجع لعندي، يعني مسافر قال لك انا مشيت لبرا عاوتاني رجع لعندي. سافر ما سافرش الله اعلم. المهم هو قال لك انا غادي نمشي شوية، قال لي راه دبرت واحد الخطة واعرة غادي نجي نقولها لك. صافي جا جلس معايا انا وامي، يعني بحال تقدروا تقولوا كيثبتني زعما. صافي ماشي زعما يهضر معايا بوحدي ولا زعما يخليني نهضر، جالس معايا انا وامي. امي مسكينه حتى هي دريوشه بنت باب الله، جالسين انا وياها يعني السطل والقب، جالسين انا وياها يعني ما غيدي منا لا حق لا باطل. قال لك اسيدي راه كاين واحد صاحبي طالب ليا شي فلوس انه يتزوج بك ويطلع لك الوراق طلعي على برا وتماك تطالقوا ونتزوج بك انا ملي غيتسالى زعما المدة ولا ما عرفت داكشي كيفاش كيديروه. المهم غيطلقك داك السيد ونتزوج بك انا، المهم انك تطلعي لعندي تماك، تطلعي لاوروبا. قلت مزيان، فيها من الخير، اييه علاش لا. قال لي ولكن هاد السيد صاحبي خاصو واحد المبلغ، اللي هو ما نقدرش عليه أنا غادي ندفع ليك أكثر من النص، ولكن النص الآخر ما نقدرش عليه نهائيا، راه عندي ظروف، وعندي امي عندها العملية، واختي ما عرفت شنو، واختي عندي ظروف ما نقدرش على داكشي الآخر. ايوا امي تصدمات وتزيرات، ما عرفت باش تبلات، لان السيد كيف قال لينا غيدفع اكثر من النص، اكثر من النص ديال المبلغ، غيدفع ملايين صحيحه. donc حنا بقينا غير شوية زعما. ايوا ما عرفنا باش تبلينا، صافي داك الساعة ما بقاش عندنا حل اخر. امي كتشوف داك الشيء اللي كنت كنحلم به حياتي كلها، غادي نمشي لاوروبا مع راجلي والسيد اللي كنبغي، يعني ما نقدرش نتفارق معاه، انا بغيتو هو، فمادام هو غادي يمشي خصني ضروري نلحق موراه باي طريقه، خصني نلحق موراه، خدمتو تماك، حياتو تماك، ما يمكنش ليا زعما نبقاو هنا. فبغينا نديرو المستحيل، نديرو المستحيل. مسكينه امي ما خلات مسكينه ما دارت، داكشي اللي عاوتاني تحتها كله جابتو ليا، القرعات، سلفنا، ما خلات مسكينه ما باعت، ما خلات ما دارت، بغات تكمل ليا داك المبلغ باي ثمن، لدرجة مسكينه امي مشات للبلاد وباعت واحد الارض عندها بواحد الثمن اللي زعما ما نقولش لكم، اللي زعما كانت ماشي غير كانت كتوصل ديك الارض وصافي، كانت بالنسبة ليها هي كل شيء، كانت كتستنى غير تكمل الجميع باش تبيعها زعما تشري شي طرف د الارض، دير شي حاجة مسكينه هكا دير شي قبر الحياة، ولا دير شي حاجة هكا علاش ترجع. باعتها مسكينه، باعتها واخا كان عليها خلاف وكان عليها شله تخربيق داك الارض، واخا كان مسكينه سمحات فيها، قالت معليش المهم غير تمشي يا بنتي وتستقري مع راجلك، انا مخاكك باقي الحمد لله عندي صحتي باقي نخدم بها. هادشي اللي درت امي راه ماشي ساهل، راه غير الهضرة اللي ساهله دابا كنقول لكم، اما التفاصيل ديال داكشي كيفاش داز، المعاناة اللي دازت على امي مسكينه، واللي تطلب اللي سوا واللي ما يسوا، وتطلب وترغب هنا وهنا وهنا، وتبيع مسكينه اللي وراها واللي قدامها، داكشي اللي كان بقى ليها. دابا امي بقات على الدص، على الدص ديال بصح، كانها عندها خصها تخرج تجيب ما تاكل حرفيا. جا داك مسخوط الوالدين، جاب معاه العدول، جاب معاه صاحبو، جاب معاه كل شيء، وحط لينا داك المليون، داك الملايين اللي دفع هو، حطهم حدانا هكا، والسيد وكيعاود ياكد على السيد اللي غيتزوج بيا باش يطلع لي الوراق، كيقول ليه واش ما يمكنش لك تصبر عليها غير تزيد تصبر عليها واحد شوية، راه ما عندهاش باش تكمل داك المبلغ، وحتى انا انت كتشوفني مزير. داك السيد كيرد عليه كيقول ليه والله ما نقدر حتى انا مزير وبغيتهم وما عرفت شنو ما عرفت شنو ما عرفت شنو، يعني حدانا داكشي باش يزيد يثبتنا. المهم امي مسكينه غتجبد داك البركة، غيكون باقي لها وقيله باقي خاصها شي 5000 درهم ولا ما عرفت شنو، غادي يقول ليها معليش انا غنكمل من عندي. عطاتو وقيله تقريبا شي 5 ديال المليون، 4 المليون وشي 5000 درهم، بقات ليها 5000 درهم. عطياه عينيها، عطياه كبدتها، عطياه كل ما كتملك مسكينه، بالتسلاف بالقرعات بكل شيء. يعني غادي نمشي انا وغنخلي امي غرقه كريديات، بايعه اللي وراها واللي قدامها، ما بقى مسكينه ليها والو. انا كنشوف داك المنظر وباغا نبكي، والله العظيم الا باغا نبكي وباغا نتقطع بالبكاء. الحاجة الوحيدة اللي كنطمن بها راسي، غادي نمشي ان شاء الله لاوروبا ونعوضها. داك الليلة مازال، داك الليلة مشى بحالو السيد من داك الليلة، كانك شديتي شي طرف ديال الملحة وحطيتيه في الماء، داب السيد، داب غبر غبرة وحده. من داك النهار ما عاودنا شفناه. داك الليلة مازال كنصوني عليه، كنصيفط ليه والو، السيد شد داك النمرة هرسها لحها، شد داك البركة في يديه، مشى بات ما صبح. حنا انا ما غاديش نقول لكم حتى على غدا الصباح، انا ديك الساعة عرفت القلب شنو هو صافي. مو جات لعندي، اختو جات لعندي، كلشي جا للدار، ولكن فينا هما، شنو سميتهم، فين كاينين، فين ساكنين، والو بح، ما عارفين عليهم حتى شي معلومة. بداك الفقصه وبداك الغدايد الحمد لله غير اللي بقيت بعدا بعقلي، لا انا لا امي، لان كيف قلت لكم حنا ماشي داك الفلوس كانوا عندنا زايدين ولا زعما شي حد عطاهم لينا ولا شي حاجة بحال هكا، وعاد غارقين كريديات. يعني راه ما فهمتش انا بنادم اللي كيجيب هذا القلب بحال هكا. مشينا نديكلاريو وجلست عليهم هكا داير طويل قصير عريض كذا كذا، غادي يوريوني واحد التصويره، هذاك التصويره اللي غادي يوريوني بحال شي حد مصورها غير مخطوف، ماشي مصورها تصويره حقيقية هكا وجهه باين مقاد، بحال شي واحد غير كان كيصور بالتخبيه. نفس القضية جالس حدا شي وحده، عاوتاني جا خطبها ولا الله اعلم كيفاش داز معاها هي حريرتها، قال لك هاد السيد اصلا مطلوب عندنا، هادو راه عصابة، هذه قضية عصابة، يعني كيمشيو عند بنات الناس كيخطبوهم، الا بغيتي تطلعي لاوروبا انا عندي مشكل كذا كذا، عندي ظروف، الا بغيتي تخلصي واحد صاحبي راه يتزوج بك ويطلعك لعندي تماك وكذا وكذا. هذه هي الخطة ديالهم، هما عصابة ومزرعين، يعني دايرينها بزاف ديال البنات وفي بزاف ديال المدن. حنا انا وامي اش غادي نقول لكم، كيف قلت لكم راه حمدت الله وشكرته اللي ميمتي بقات لي غير عايشه بعدا، لان داك الوقت كان ممكن يطيح ليها النص، كان ممكن يطيح ليها ال tension، كان ممكن تمرض بشي مرض الله يستر يطلع ليها السكر. الحمد لله غير اللي بقات مسكينه شاده في راسها، لان كتقول لي ما غادي ينفعني هاد الطيحان بوالو. راه إلا بكيت وندبت وغوت وكذا ما غينفعني بوالو، مشاو الفلوس. راه المهم هذه تعليمة في الراس بعدا، المرة الجاية ما نعاودوهاش. المهم مشاو الفلوس، دابا خصنا نرجعوا للناس فلوسهم. عاوتاني باقي لينا شي سنين أخرى ديال التمارة والطحين والخدمة باش نرجعوا للناس فلوسهم فقط، ما غنديروا حتى حاجة حنا في حياتنا. وكلنا أمرنا الله، بكينا وجدبنا، ما نقولش لكم ما بكيناش، بكينا. لا أنا لا أمي، تعنق فيا ونعنق فيها ونبكي، وما لامتني ما لمتها مسكينة، ما لقات مسكينة ما دير ليا، لأن كلشي داز حدا عينيها وأنا ما لقيت ما نقول ليها. عنقنا بعضياتنا وجلسنا كنبكيو، هي تبكي وتشهق وأنا نبكي ونشهق، مسحنا دموعنا. على غدا الصباح كل وحدة مشات لخدمتها. أنا كنت كنقول صافي ساليت من الخدمة، ولكن باقي ربي مكتب ليا شوية ديال التمارة، الحمد لله عليها يا ربي، حمدتك يا ربي وشكرتك. وحتى لاله السعدية ميمتي الحبيبة باقي ربي مكتب عليها شوية ديال التمارة، معليش الحمد لله. اللهم في الفلوس ولا في الصحة، ما تمشيش غير الصحة، كلشي إن شاء الله غادي تعوض. سمحوا لي بزاف على هاد القصة بحال هكا، إن شاء الله نسمعوا لها لصاحبة القصة شي خبر ديال الخير، ونتمنوا أن هاد النصابة يعني يتشدوا. غير البنات يردوا بالهم، الله يجازيكم بالخير، ردوا البال أكثر من القياس. فينا هي دارهم، فينا هي la carte nationale، فينا هو السمية، فينا هو الكنية، فينا هو كل شيء. عاد نعرفوا بأننا تخطبنا. الخطبة ديال ما عارفة دارهم، ما عارفة عائلتهم، ما عارفة حتى شي حاجة، هادي ردي منها البال. وعارفين القضية فيها النصب، ما تحطي داك الفلوس حتى يكون كاين شي عقد، وراه كاين العقد، والعقد حتى هو كله مزور. غادي نديو معنا داك العقد وداك التخربيق كله عند البوليس، غيقول لنا بلي كلشي مزور، لا هادشي ديال العدول ولا هادشي ديال العقود نهائيا، كلشي عندكم هادشي مزور. فردوا البال الله يجازيكم بالخير، وتاكدوا من المعلومة، ما تحطوا الفلوس حتى تعرفوا هاد فلان شكون هو باه، شكون هي مو، فين هي دارهم. خليتكم على خير، الله يحفظ لكم بنياتكم وليداتكم يا ربي، والله ينجينا من هاد النصابه. الله يتاويكم الخير يا ربي. دمتم سالمين. ما تنساوش لي الله يجازيكم بالخير الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.